الجو ده محتاج مخبوزات التمر، وما اعتقدش ان انتوا هتلاقوا وصفة احلى من دي. وده بقى خلاصة تجاربي لمخبوزات تمر صحية عشان تبقى وجبة مغذية طعمها حلو ويكون قوامها طري وهش ومش مسكرة قوي. فيلا بينا اوريكم طريقتي في مخبوزات التمر الصحية. اول حاجة اللي بيفرق الدقيق الابيض عن دقيق القمح الكامل هو قشرة القمح اللي بتحسن عملية الهضم وفيها فوائد ومعادن جسمنا محتاجها. هسيب لكم المكونات والطريقة بالتفصيل تحت الفيديو. ومهم جدا ان انتوا تدوا لاطفالكم مخبوزات التمر في الشتاء لانها بتمد الجسم بالطاقة وبتعزز المناعة عشان تحمي الجسم من الامراض، وغنية بالمعادن والفيتامينز، وكمان بتعزز صحة الجهاز الهضمي. وكمان التمر من الحاجات اللي وصانا بيها الرسول صلى الله عليه وسلم: إذا أفطر أحدكم فليفطر على تمر فإنه بركة، فإن لم يجد تمرا فالماء فإنه طهور. وده لأن التمر غذاء متكامل غني بالسكريات الطبيعية والألياف والفيتامينز والمعادن اللي الجسم بيحتاجها. وبما إن المخبوزات طرية والتمر مسكر فحبيت أضيف المكسرات عشان تقلل سكر التمر وفي نفس الوقت تدي طعم كرانشي للمخبوزات. وبجد المخبوزات دي طعمها حلو جدا، طعمها أحلى بكتير من مخبوزات الأفران، وعلى الأقل احنا عارفين حاطين فيها ايه في البيت. واكيد ما تنسوش تعملوا لايك وفولو. شوفوا الحلقات اللي فاتت واستنوني في حلقة جديدة. انا هبة المليجي ودي قناتي فريك.